السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مرة بتشوفيني انا سمرة سليم ودي قناتي. لو لسه ما اشتركتش في القناة انزل اشترك وفعل زر الجرس وقبل ما نبدأ اي حاجة نضغط لايك. والنهاردة هعمل اكلة حلوة قوي، وصفة جميلة جدا جدا ومغذية وشكلها هيبقى شهي جدا. هنعمل خلطبيطة بالسلطة بقى بالصلصة، حاجة كده تبقى تحفة. و... وتعالوا مع بعض كده بسم الله هنشوف هنعمل ايه. وصفتنا النهارده من البطاطس والبصل والفلفل. وتعالوا مع بعض بسم الله كده. نصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، وهنعمل وصفة تحفة تحفة تحفة. جبت البطاطس بتاعتي بتاع كيلو بطاطس وقطعته، جبت 2 من الطماطم، حبيتين او 3 حبايات من الطماطم وقطعتهم شرايح وهركنهم على جنب. وقرن فلفل سبايسي كده قطعته، وقرن فلفل بارد برضو قطعته. وبعد ما هقطع الفلفل السبايسي وهركنه برضو على جنب، وهقطع بصلاية كده حلوة متوسطة الحجم، هقطعهم كله هقطع كله شرايح. وتعالى اقول لكم والله العظيم وصفة تحفة تحفة جا النهاردة وطعمها روعة وصحية جدا. وتعالوا مع بعض هوريكم عملت ايه بالوصفة التحفة دي. واحنا شغالين مع بعض كده متنسونيش في اللايك والاشتراك والمتابعة الكاملة مع اللايك. بصوا بقى، انا قطعت الخضار وخلصته زي ما انتم شايفين معايا. هجيب القرن اللي هو البارد وهقطعه برضو شرايح، كل المكون بتاعي هقطعه شرايح. تاني بقى مرحلة معايا هعمل اجيب الكبة بتاعتي، وهجيب البصلاية وهحطها في قلب الكبة، وهجيب حزمة بقدونس وهقطعها في قلب الكبة معايا برضو. ما الوصفة بتاعت النهاردة بقى تحفة وجديدة وجميلة وشكلها اصلا بتبقى شهية. ف... فتعالوا بقى نشوف ايه هنعمل ايه. هنلف البصلة مع البقدونس لحد ما يلف معايا خالص وينعم المكون بتاعي. وبعد كده هنزل عليهم بنص كيلو لحمة مفرومة. هنزل يا جماعة بنص كيلو من اللحمة المفرومة، حاجة في منتهى الجمال. وبصوا هو ولادك يعني هيحبوا جدا جدا، شكلها اصلا هيفتح النفس. جبت نص كيلو من اللحمة المفرومة وهضيف عليهم ايه معلقة من البيكنج باودر وحبة ملح وحبة فلفل، اكتر من كده مش هضيف عليهم. وهخليهم ايه دلوقتي، ده كان عندي بقية بيكنج باودر حطيته بما يعادل معلقة صغيرة، وحطيت ملح وحطيت فلفل. وهلف المكون كده شويه حلوين في الكبه لحد ايه ما يبقى ليه عرق كده تحفه. تبقى الكفته اصلا وانتي بتاكليها بتبقى لها طعم مختلف كده. فانا خلصت المكون بتاعي بقى خالص والكبه وكله ناعم زي ما انتم شايفين. تعالوا بقى اقول لكم الخطوه اللي بعد كده ايه، وحاجه بقى دلع الدلع. هدلعهم النهارده. بس هبهر بقى ايه البطاطس بتاعتي ملح وفلفل وهركنها على جنب، وهبهر الخضار بتاعي اللي انا قطعته اللي هو الطماطم والبصل والفلفل هبهره. وهجيب برضو فص توم هنا وفص توم هنا وهبهرهم واسيبهم على جنب. وتعالوا مع بعض بقى ايه نصبع الكفتة كده برضو وهسيبها على جنب. وتعالوا بقى نبدع ونعمل النهاردة اختراع. فده فص الثوم اللي انا بقول لكم عليه حطيته هنا وهنا. وتعالوا بقى ايه نصبع الكفتة مع بعض. جبت الصينية زي ما انتم شايفين احط فيها حبة زيت كده، عشان انا مش الصينية ديت بمكوناتها بكله مش هتستوى بنقطة مية، مش هحط فيها مية خالص، هي منها فيها هتستوي جدا. فدلوقتي ايه تعالوا بقى نصبع الكفتة ونرجع مع بعض بقى واقول لكم ايه التشكيله بقى اللي انا هشكلها النهارده بصينيه البطاطس بالكفته التحفه يا جماعه روعه. تعالوا بقى قطعت البطاطس وصبعت الكفته وبقيت ايه ارص كده صباع كفته وصباع شريحه بصل شريحه طماطم شريحه بطاطس. وهلف بقى على الصينيه كلها كده بالطول زي ما انتم شايفين معايا. بس والله العظيم طريقتها حلوة قوي عجبتني الصراحة، وطعمها شهي جدا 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 وهتعجبكم. ما تنسونيش يا جماعة في السبسكرايب، وما ننسوش مع بعض اللايك. دلوقتي ايه خلصتهم بقى، خلصت الصينية بتاعتي وهوريكم الشكل النهائي بعد ما رصيتها عامل ازاي. والله العظيم شكلها شهي جدا حتى وانتي بترصيها وهي نية، حاجة حلوة قوي وتفتح النفس. دلوقتي بقى انا خلصتها هي بصوا الجمال. مفيش اجمل من كده، شكلها حلوة قوي. هدخلها الفرن وهطلعها دي. بس انا غطيتها بستريتش يا جماعه، ما حطيتلهاش اي مكونات تانية، ومع رز بشعريه. وتعالى اقول لكم بقى الطعامه والجمال بقى والطعم التحفه بتاع الكفته، بس صينيه البطاطس بالكفته بطريقه حلوه قوي. لو عجبكم الفيديو متنسونوش في اللايك والاشتراك والمتابعه كامله مع اللايك وندوس
سبسكرايب للقناة، وندوس لايك ونعمل مشاهدة ونعمل شير. واشوفكم في فيديو جديد، ويا رب يكون الفيديو خفيف عليكم، وشكرا لكم، مع السلامة.